سلام سلام كوراتن كورانن تخاتحتلتي كمين يكم سلام لكم. أنا سلام يا أملاك مسكن كم أنا سلام زلخون سكمون سلام كتخون لين يخل جزيت نتي كورات حواتي أم بعركس نايلو ما أنت فيديو تأياتخون نحنت محزاي لصار حتى جزا ونحنت حفتنا لصار حتى جزا خنديهم لود تقلل لا يخنقركم سالون مس مدق أسيو همزة تريو لكم نكتسرح خندي جنزبي يودي تقلها مالتي تقلها مس معصو مس بولوفون وهمزة تريو لهم بولوفون ونالو ايو تحت يقوى سيراميك ولي مس بولوفون مس معصو بلي منكابيا بلي داكشينيا بلي شنتيات بيتشا سالوننا مهرق اسبوش تخلتا لحظة عندي جنزام الودة بدن بغير نقرأكم يا مجمرة لايك غيركم توكوراتي بيتسوي لهم كله سبسكرايب نقولكم متوعكم أي فلين نعولكم من بعركس تقول لهم جزا يا تغلال لا جنزب تشعن تيمي تشح عملود يوم لنقرنا سل جزا مالتيو تغلال لا يا مسمعت مس بلوفونو من كبيا قلي ولي بوليكات خندي يود يانس سالن مس مدقس وامزيات تسرحس بوليكات ندي اخلنا سيمنت ندي اخلنا بولفن فن ندي اخلنا نارخن تጫናና احواتي ጠቅላላ سالن مس مدقس تسرحا او ساعات تشعنت متش هنديامسي እዚ سيمنتو بጣም بخبارنا هلي يتسرحا قزግን سيمنتو بጣም يقنسنيو تندينو نشتي وسخبين نمبي سيمنتو قرناشينو تندين الناس تفا تمالون تناجري نشتي حدا 50 لخون وسخنين بي بقناشين يكاز مالتي سيمنتو زيكن بيانس بشحشوعات الكونتال يتسرحو رديكم هازجين سيمنتو كونتال تشعنتي 50 يلو شح لو كاول علس يلي هذا شحبر مالتيو هذا كونتال إن ጠቅላላ ካብ 900 شحسي كقنس لخن خوليو لمبالدي كوراتي ከዚ ገዛ مسرح ጽبويو ቀለም ለአምነት ቀለም ለጠየቅና ንሕዋቴ ቀለም ናይ ገዛ ሓንቲ ጎማ ማለት እዩ ናይ ቀለም ዛጻዳ ሓንቲ ጎማ ካርቱዝ ዓውይ ለይኮነ ዛን እስለት ማእከለዊቲ ቀደም ኢሉ 800 ነይሮ ከዚ ግን ሽሒ ሓደ ያም ሆነዮም ነጊሮምኒ ሓንቲ ሓፍትና ወን ጠይቅ ለይላት ንላ ቀዳማይ ደረጃ ላምባጌር خازحص لحبات الجزا مالتي كاولا تراسح جلس بما كتحصول تخيل ولا انا عليون كمولو تجزا ترسيحو بما كتحصول تخيل قلم شروي مالتي شروي تفرطيغان درجه لونديو قدامي درجه حلاي درجه ساساي درجه لو تفالالي لي كبر اي درجه ግን تقدمي درجه نحانت قماش حادي خوينلو مالتي كورات قدم إلى أنا تشعنت جزئية نيرو قدم إلى شمنت نيرو كاو خزي ياو شي حدي لحنتكم ما كاو لامبالة الفينا مالتيو لامبالة ياو لا أخلي خات جز إن بتأمي صبوني أو جزالت سرحة سيت أنا لما عدلي تيدير سرح الله تكلابقا أبز كلابي للخيو خندا يود أبز زتريو لكم الغرس لكم عن النور الكبابي كما قلس نشتي وصلله أسفلتي مسمر زخانة زكنا وشتنا مندرات لأتي زترجال تريو لهم جينا عوي أسفلت مسمر اللي يلا بسبعة كاري جيرو لما قال الآتي بما قال بسبعة كاري بدياسبورا جيرو لو زي لديسا من قد مسمر عوي مسمر إينا لنا يوم علتيو قاولا أوزل اللي خياس هنديت ودي بيانس كناش دو خندي تراخو الناس لان حواتي لا خنيفن أبزل اللي هو أنا خلتي ميتي 5 كاري بعلي لفلت الشيء مالتي خلتي ميتي 5 كاري شو ما انت ميتي شحي لكن يا دقاقيمة كناشينيو قولوا له خلتي ميتي شح يا خلتي ميتي كاري شدشتا ميتي كنت رفايفن شدشتا ميتي سيلك ركضو أبزل سخل اللي خيا كاري خلتي ميتي ب4 ميتي شدشتا ميتي كساو شدش كابر 4 كساو شدشتا سيقلنا دل وخاني قلنايو لابنت 240 كاري نبار تحزته تخوينو هم زتريو لكن كاب مونور يا جزاتات كرنس بحال شو تخوينو
ኣሎ እዩ 400,000 እና ሓደሽቲ መንደራት እዩ ብጣዕሚ ደስ ዝብል ስለዚ ኣሎ እዩ ክትገዝአ ዘለኻ ንዕና ብውሽጢ ኣብቲ ዘለኽዎ ከባቢ 140 ካሬ ካርታታት ዘለዎ እውን ኣሎ እዩ ብጎድንና ሓደሽቲ ዕድለታት ናይ መናእሰይ ኮይንስ ካርታ ዘለዎ ካብ 1.8 እናተሸጠ ነይሩ እዩ 140 ካሬ ሕጋዊ ለውስምከን ንተሓላለፍ እዚ ግን 1.2 ኣለክን ክትገዝአ ትደልያ ማለት እዩ ዋላ ብውሽጢ ንዕና ከም ማፀልክን ድዩ ዋላ ክትገዝአልክን ድዩ ባዕልክን ቤተሰብክን ጌርክን ኣርኢክን ክትገዝአ ትደልያ ንዕና ብውሽጢ ቁፅርና ተለይ ትፈልጦ ያው ኩሉ ግዜ እናገር 0982 19 ማለት እዩ ذاتري على حنجزا حمزة أجر حنت سرحة 900,000 بلي منكبيا بلي شنتيات مالتي كوراتي كتحزل لكم شنتيات نا منكبيا يقولي بيتشا صالون مدقسن واشتغلت له ناس عايزين مدقسن له ناي قوليت مدقسن له أنا مسمعصو مس بولوفانوس بلي سيراميك مالتي جزا كتسرحة كتحسات لخن وي كتجمرات لخن قدن بولوفان كسرح له قدن سيراميك كقولوا أي تلاقي تجنا بيتشا مسألة تكون عامة صراحة لقول لنا قرأت كأسنا الفايل من لامبي إذا عالم زي مليئات تياتر خاتئة بتليف سدت وينها نتي كتير سلا نتن لخوانا كعد ما الخدكة كل نجار كمال إسيت بنا ثالث اللي يكن جاهزة حن صريحا حبابي صنت أتا قديتها نورات كمل أقحيت كمل جلتات أي تجأنا أنا أكورات حواتي لكن تعال مخنا غنزي على كوركور لبلت سوق خلطية هالدنيا فوقيا زي كل حد يخير هودي أبسق على نورغا أو فوق نورغا أو نشتي حنت كلاس نورغا كل حنتية إنه أبسدت خوينا تانشتي تلويتنا لاتنا نللا تمز للت بتشانا بتشايا كله سدت نرقعت على فكرة يحمى تخكل مالتيو ولا قاز جزان سرح عندنا زي سرحنا يو جزا لسرحت زي موتشيو جين بقى ولا المنريها وكوفي لها نالا على سلاز خز كبابي أسيل غا سرح تخافت له دمو جت أريخن كتما يكون أو الخوان يكون ليه خد سرح يلي عامخا ليه عامخا تحاسب أيو انتنبه عمخات خوينو بقى عمخا نشتي سرحت خوينس ولا بقى بطعم يلخد من نوع عين السرح حمزر اللي هو أنا الجمر هو كل عين السرح يلخد ترديك مراتي سلازي تاسدت خيدنا تلوتنا لنمل ولا خند زيات خون ذات ريال لخن خزي زيات بوتيا خند زيات خوينا مثل كاباتي خن لابسة تدربا كاباتي خن لاب كرايتا أتوا بقى خند زي أخلتيا أنا بزحسي عيني تسبحان ما أدري جزاتي يسرحوا يا جزا كراك نبر لا يتلا لذلك أولا أنا هدم صريحة لا على فوق صريحة جلتات وا تاي قد سكن قمت تيتلا تعام خن مسألة سكن آتي خن بلاعي خن رئي خن لا خن مسر رئي خن تمسكني الخن كتنورا يمني الخن كورات نيسدت محازتي حواتي مالوتيو دلتريو لهم زن نور له كبابتاتيو زت نور للخس نشتي وصل لي قالت لي احنا هو وشت كتما يخني وشت كتما يتكاروي ازال صرحوا افخاليون لنديو جن ازال تطمني يا تخونني يا لو هو بوتا اي لأمت الله والحكم كورات حواتي سلازي اجخم اجخنا لكم كم زي متابعنا مورا له فيديوهات كلو قالكم يا نسخاتهم لايك سبسكرايب كومنت شير نقولكم متوعكم اي فليني يا لما عنتي لول هو فيديو زي مثل سسنين عكم خالي ديون كمتصيه يغني لي كرتي علي تقول لي متبع قبل بي اذا مسكين سبسكرايب يون بطعم نوسخ يغني لي كورات حواتي سسنين عكم كلهم بلايك تو لايك توصلونهم لبلايك وصو كمጨረሻ ሰሚعكم ዛ ቪዲዮ ደሞ ያው
ክትጠቕመኩም እያ ወይ ተስፋ ክትበኩም እያ ኢለ ተስፋ ይገብር ንባዕለይ እውን ባይ ባይ